التصوير والمونتاج مرتضى فوتو. يا ويلي يا ويلي يا يما هالشبل الاعلام خطارنا الغوالي يا ويل من الغيب من الغيب أنا حجابك هذا لو قطعه هاي تحية طلاب القانون جامعة كربلاء، يعني طلاب القانون عالراس حبيبي هالعياش شمعة منور عمي. أنا من الغيب من الغيب حجابك هذا لو قطعه من الغيب ويحفظك يا ترف ربي يا آيم والله علي البغدادي مرتضى فوتو العلم عمي شمعة منورة. أنا من الغيب أنا دكضنا خلصيت قصتي أنا دكضني دكضني دكضنا خلصت قصتي من الغيم من اشوف انك تصير جنون بيه شلون بيه يا يم يا ويل وانا من انت مني انا التمنين مدلل انت منين منين يا مدلل وانا مين وجيت حنظل برجايك يا يم وانا من رخصنا بالسط بحضنا أنا رخصني أنا رخصنا بالسط بحضنك وانا من مرخصك بس حرج قصدي أنا مريض ما في حيل أقوم هاي حسب طلبات ياسر الحنين يستاهل احلى مرتضى فوتو والحاضرين عمي. سويها بكذي دقباب فد يوم انا عيون بغيابك فاقد النوم سويها بكذي دقباب فد يوم
انا عيون بغيابك فاقد النوم، بعدك حيل قاسي يا اغلى واعز ناسي، بعدك حيل قاسي يا اغلى واعز ناسي، من يوم الرحيل ما شايف النوم النوم، من يوم الرحيل ما شايف النوم النوم. ابو سجاد وين ابو سجاد عمي العون عريس؟ ها عمال شبل الشبل هاي يا با يا با يا با يا با، إذا ناول هجر خلينا حاجي، وعين وانا كيت بخاف امر بيك ابي، إذا ناول هجر خلينا حاجي، عين وانا كيت بخاف امر بيك ابي، مشتاق لعيونه والشكلك ولونه، مشتاق لعيونه والشكلك ولونه، من يوم اللي رحيت ما شايف النوم النوم، من يوم اللي رحيت. خلود 4 نظيفه. ايه وهاي احلى تحيه لابو سجاد عمي الغالي. وين ابو سجاد؟ واحلى العريس عنا على الستيج عمي. هذا اس ابو سجاد شمعه منور عمي عراس حبيبي. شي تحيه آل شبل عم علام، آل عياش بين تلامه، آل بدير عم، ومن خالي احلى خالي. وين خال عمي عراس؟ كل الحضور عمي. آل عياش عمي ابو حميد الجنابي، حميد السلام عراس، كل الحضور. إيه. بس الجهاد واخونا ياهم. ويا غصبا على اللي يرضون ولا ما يرضوا، باكر هلي خطاب الاهل جرحوا، غصبا على اللي يرضون ولا ما يرضوا، باكر هلي خطاب الاهل جرحوا. هاي تحيه من العريس شباب مدرسة الثبات، شباب حي العامل، بني حسن عمي، الشريفات غوالي، عراس حبيبي. غصبا على اللي يرضون ولا ما يرضوا، باكر هلي خطاب الاهل جرحوا، غصبا على اللي يرضون ولا ما يرضوا، باكر هلي خطاب الاهل جرحوا.